السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملاء وزميلات الكرام، يسعدني أنه أتابع معكم إن شاء الله الجزء الثالث من سلسلة All About Bonding in Dentistry. هي سلسلة راح تتكون من عدة فيديوهات وتركز على الجانب النظري لعملية البوندينج، بعد ما تكلمنا من خلال جزئين على خطوات عملية، 10 خطوات لتحقيق أفضل بوندينج. بدي قبل أن أبدأ أذكر الزملاء مشاركة المحاضرة على أكثر قدر من الزملاء لا تعمل فائدة. أيضا لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وضغط على زر اللايك لتحفيزنا على الاستمرار. محاضرة اليوم إن شاء الله راح أتكلم على البوند ايجنت نفسه. فبعد أن تناولنا السن وبنية السن وعلاقتها بعملية الارتباط والحصول على أفضل ارتباط ممكن من خلال فهمنا لعوامل الارتباط وعملية الدنتال ايتشنج وكيفية إنجازها بأفضل شكل ممكن يعزز عملية الارتباط، اليوم راح نبدأ إن شاء الله الحديث عن البوندينج ايجنت اللي هو الطرف الآخر المعني بعملية البوندينج. طبعا أول شيء لازم نتكلم عنه هو تركيب البوند ايجنت، لأنه الحقيقة تركيب البوند ايجنت راح يخلي فهم عملية الارتباط أفضل، وأيضا راح يجعلنا قادرين على فهم عملية التطور اللي عم تحصل على عملية على مستوى البوند ايجنت من خلال عدة جنريشنز موجودة في الماركت، سواء اللي مستمر في الماركت إلى الآن أو اللي لم يعد يستخدم. خلونا إذا نبدأ بالنسبة ل composition of bonding agent. أول شيء طبعا راح نحكي عنه هو الإيتشنت، والإيتشنت أو المخرج هو الحقيقة مش موجود في البوند ايجنت إلا مع الأجيال اللي بتعتمد تقنية السيلف ايتش تكنيك، لأنه مع التوتال ايتش إنه الايتش بيبقى خطوة منفصلة، وبالتالي نحن ضمن البوند ايجنت بوتل ما في عنا الايتش. لذلك نحن بدنا نميز بالنسبة للايتشنتس نوعين، إما أن يكون المخرج حموض معدنية قوية هي اللي بنستخدمها مع تقنية التوتال ايتش وبتكون بخطوة منفصلة مثل ما قلنا، مثل حمض الفوسفور، مثل مجموعة من الحموض اللي ذكرناها، أو أنه تكون حموض عضوية، مونومرات حمضية عضوية تكون أضعف عادة من المونومرات الحمضية المعدنية اللي موجودة في خطوة التوتال ايتش. هون بتكون ضمن عبوة البوند نفسها وتكون مع السيلف ايتش. طبعا درجة حموضة المونومرات الحمضية هي كتير مهمة. البي اتش بيختلف من صنف إلى آخر من حيث قوة أو درجة الحموضة، فحنلاحظ في عندنا تقريبا 4 درجات حموضة مختلفة، وكل واحدة منها لها انعكاسات سريرية. راح أفرد لها إن شاء الله محاضرة مستقلة نظرا لأهمية الموضوع. بالنسبة للمونومرات العضوية طبعا من أشهرها الكربوكسيليك أوكسايد اللي عادة نحن بنستخدمه للإيتشنج للدنتين، مثل البولي أكريليك أسيد. وبسبب خصوصية هذا الإيتشنت نحن راح يعتمد تصنيفنا فيما بعد للجنريشنز المختلفة من البوندينج على عملية الإيتشنج سواء منفصلة أو متضمنة ضمن البوند، أو أنه على وجود الإيتشنت ضمن البوتل أوف ذا بوند أو بشكل منفصل. المكون الثاني من مكونات البوند هو البرايمر، والبرايمر مثل الهيما ومثل البي ام دي ام، بي بي دي ام، مثل البينتا، كلها عبارة عن مونومرات ثنائية هي من طرف أو من نهاية بتكون هيدروفيليك، وبالتالي بتروح باتجاه الدنتين اللي هو هيدروفيليك وبتسحب لي أو بتزيح المي الموجودة في الدنتين تيوبلز، وبتحلي إدخال البوند برمته إلى التيوبلز هاي، وبالتالي بتكون عم تساهم بتحقيق الهايبريد زون اللي هي المنطقة المهمة جدا في عملية البوندينج. يعني بمعنى آخر إنه المونومرز تبع البرايمر الهيدروفيليك تندخل في الجزء العضوي اللي حصلنا عليه بعد عملية الديميلاريزيشن ضمن كولاجين ميش، وبالتالي بتسبب لي إنه نحن نحافظ على تمدد هذا القالب الكولاجيني. ومن طرف آخر بتكون هاي النهايات هيدروفوبيك، فبترتبط مع المونومرز اللي موجودة بالادهيزيف اللي هي هيدروفوبيك، وبالتالي يعني فينا تخيل الموضوع على انه كأنه البرايمر بسبب الهيدروفيليتي تبعه بيندخل ضمن التيوبيولز وبيسحب معه الادهيزيف اللي كان لا يمكن يدخل لها المنطقة بحكم انه هو هيدروفوبيك، وبالتالي البرايمر بيلعب دور وسيط لادخال الادهيزيف ضمن الباورز او التاجز اللي بدها تعمل لي الهايبريد زون والبوندينج. السولفنتس طبعا بطبيعة الحال البرايمر، اي برايمر هو في 3 مكونات مثل ما قلنا، مونومرات محبة للماء أو هيدروفيليك هي اللي بتحقق عملية الاندخال في الكولاجين ميش، عوامل معززة للإلصاق هيدروفوبيك هي اللي بتندمج مع الهيدروفوبيك مونومرز
الموجودة بالادهيزيف، والسولفنت لأنه هي المونومرات ما ممكن تتواجد ضمن البرايمر إلا من خلال مذيب تنحل فيه. والسولفنت هذا إما إنه يكون كحولي أو مائي. فحنشوف نحن إنه عن الأساس أو المذيب أو السولفنت ممكن يكون إما أسيتون أو إيتانول أو ماء. وإذا بتتذكروا لما حكيت في المحاضرة السابقة عن الإيتشينج قلت إنه بدنا نميز في عملية ما بعد الإيتشينج بين الدراي والويت بوندينج. فمع الجيل الرابع والخامس نحن هاي التكنيك اللي عم نعمل فيها توتال إيتش بيهمنا نحافظ على ترطيب العاج، وبنستخدم بوند بأساس إيتانولي بحيث هذا البوند يدخل للكولاجين ميش كونه هيدروفيليك للمي الموجودة داخل الكولاجين ميش، ويتكفل هو بعملية الإزاحة بحكم طبيعة الإيتانول اللي هي بتساهم في التجفيف. في حين في السيلف إيتش تكنيك نحن بنعتمد على أساس مائي، على مذيب مائي. هون نحن ما عندنا مشكلة إنه الكولاجين ميش تكون مش مفرودة، يعني حتى لو جففنا، لأنه الماء الموجود في السولفنت تبع البوند هو رح يعمل لي ترطيب لسطح الدنتين ويعمل لي فرد لشبكة الكولاجين، وبالتالي تتحقق عملية الاندخال. بالنسبة للأدهيزيف هو يعني عادة طبعا المونومرات اللاصقة بتبقى منخفضة اللزوجة مشان تلحق البرايمر ليندخل في التاجز والبورز ويعمل لي الإلصاق. فالمونومرز هي الهيدروفوبيك ترتبط مع الهيدروفوبيك مونومرز من البرايمر، وبالتالي ايضا هي بترتبط كمان من الطرف الاخر مع الهيدروفوبيك مونومرز الموجوده في الكومبوزايت. طبعا الانشيترز طبعا المبدا التفاعل ممكن يكون حسب يعني لايت كيور او كيميكال كيور او سيلف كيور. مثلا مع اللايت كيور بيكون الكامفوركينون، ممكن مع السيلف كيور يكون بينزول بروكسايد، او مع الكيميكال ممكن يكون التيرشري امين. ف دائما الموضوع المبدئ مهم بتحديد طبيعه الكيورينج في البوندينج. طبعا بالنسبه للفيلر البوند بشكل عام ما لازم يكون في فيلرز مشان يكون رقيق البنيه ويندخل ويكون سهل يعني منخفض اللزوجه، وبالتالي يندخل ضمن التاجز اللي عملناها. لكن في بعض الانواع البوند فيها نانو فيلرز حتى تعطي قوه للبوند، مثل مع الجيل الثامن اللي كان بيتميز ب ادخال الفيلرز له. ايضا رح نشوف نحن بعض المكونات الاخرى المعززه لخواص البوند مثل الانتي ميكروبيال ايجنتس، مثل الجلوتارالدهايد، مثل الفلورايد، او ديسيستايزنج ايجنتس لحتى تتغلب لي على موضوع الهايبرسنسيتيفيتي. بالنسبه للبرايمر بس انا يعني حابب اركز اكثر عليه واحكي عليه لدوره الحيوي والهام، ولانه بيخفى على البعض احيانا دوره في عمليه نجاح البوندينج. مثل ما حكينا نحن انه البرايمر في هيدروفيليك مونومرز تكون محلوله ضمن اسيتون او الكول او ووتر حسب نمط الايتشينج تكنيك. بتكون اسيتون مع او الكول مع التوتال ايتش، وتكون ووتر او ايتانول ووتر مع السيلف ايتش. طبعا هي بسبب انه هيدروفوليك بتدخل لاعمق نقطه موجوده ضمن التاجز اللي عملناها، وبتسحب معها الهيدروفوبيك مونومرز تبع الادهيزيف، بالتالي بتساهم بانه تعمل تشابك صميمي بين الدنتين وبين الادهيزيف. من هون نحن قلنا انه لايتلي اير دراي، لانه مع المبدا هو انه نحن بدنا رطوبه، بدنا ويتنج، اما انه الويتنج هذا بيكون من الماء اللي غسلنا فيه الايتشنج اللي وبالتالي التجفيف مع التوتال ايتش بيكون خفيف بالساكشن بالسفنج، ما بنستعمل الهواء، او انه يكون التجفاف كامل وبنعتمد على انه نحن الماء الموجود كسولفنت في البرايمر هو اللي يعمل لي الويتنج، وبالتالي يقلل توتر سطح الدنتين ويسمح باندخال البرايمر والادهيزيف. طبعا فكره انه هو ثنائي الاينز مثل ما احنا شايفين، نحن حنشوف انه الهيدروفيليك اينز بتندخل في الدنتين، في حين الهيدروفوبيك اينز تمسك مع الهيدروفوبيك مونومرز اللي موجود في الادهيزيف، لانه الادهيزيف ما في اي هيدروفيليك مونومرز، وهيك نحن بنضمن انه تحصل الهايبريد زون الضروريه جدا لعمليه الالصاق. ومن هون انا بقدر الان اوضح اهميه بعض الخطوات اللي ذكرتها في 10 تيبس فور بيست بوندينج. اهميه الرابينج، الدعك العملي للبوند لادخال المونومرز لاعمق نقطه ممكنه ضمن التاجز اللي عملناها او ضمن البورز. أهمية رج العبوة أما ذكرته بالتيب 5، لأنه المونومرز والسولفنت مع الركودة مع عدم الاستعمال بيصير فصل بين هاي المكونات، فعملية الرج بتخلينا نعمل تجانس بتوزع المونومرز ضمن السولفنت. وأهمية أنه نستعمل البوند فورا، لأنه لو نحن وضعناه في الديسبنسر عشان
نطبق البوند وتركناه فترة قبل ما نستعمله فراح يتبخر السولفنت. وهون بدي الفت نظر الزملاء لنقطة، هي انه المونومرات لوحدها او المونومرز لوحدها لا تستطيع الدخول في الدنتينال تيوبلز والمايكروبورز اللي عملناها، السولفنت هو اللي بيدخلها. فمن هون نحن بنقول انه ضروري جدا انه نستعمل البوند فورا. طيب هلا بعد ما حكينا عن تركيب البوند، خلينا ناخذ لمحة تاريخية هيك سريعة، خلينا نعرف عملية التطور اللي رافقت هاي العملية الهامة في طب الأسنان. في 1955 تقريبا بونوكور هو اللي أول من ذكر وتطرق لموضوع إيتشينج أوف إنامل أو التخريش الحمضي للميناء. بال 1963 باون أدخل أول جيل من روابط العاج اللي هو الام بي جي جاما. بال 1970 حكى عن تخريش وربط الميناء، يعني فائدة عملية التخريش اللي حكى عنها بونكور في عملية البوندينج على المستوى الإنامل. وبال 1978 فوسياما حكى عن الإيتشينج للدنتين بعد أن ظل فترة طويلة الدنتين ممنوع أنه يتخرج. بال 1980 حكى عن الويت بوندينج. بال 1982 ناكاباياشي حكى عن أنه ممكن تحقيق ريزين انفلتريشن للكولاجين ميش وتحقيق هايبريد زون وتحقيق أقوى ارتباط ممكن من خلال تقنية الإيتشينج والبرايمينج. بال 1993 كانكا حكى عن مفهوم الويت بوندينج، ومن هون بدأت فكرة السيلف إيتش أدهيزيفز. بناء على هذه المفاهيم وبناء على فهمنا لعملية التطور اللي حصلت على مستوى الإيتشينج للإنامل وللدنتين، فينا نفهم كيف صار التطور وكيف صار التصنيف على أساس الإيتشينج. بدأ الموضوع مع الجيل الرابع بأنه كان في عندنا 3 خطوات منفصلة تتضمن إيتشينج وبرايمينج وأدهيزيف، ولذلك كان مع هذا الجيل في عندنا 3 عبوات، عبوة لكل مرحلة أو لكل خطوة. بعد هيك في الجيل الخامس فكروا أنه نحن ليش ما ندمج البرايمر والأدهيزيف سوا بعبوة واحدة، فصار التخريج لوحده بخطوة منفصلة، وصار البرايم والأدهيزيف بعبوة واحدة يتطبق مرة واحدة. فإذا صار عندنا خطوتين. هدول الجيل الرابع والخامس بينتموا لشيء بنسميه إيتش أندرينز أو إيار أو توتال إيتش تكنيك، لأنه مثل ما حكينا عملية الإيتشينج هون منفصلة، يعقبها غسيل شطف للإيتشانت ومن ثم تطبيق البوند. بعد هيك بدأت تقنية السيلف إيتش من خلال الجيل السادس اللي فكروا فيه إنه نحن ليش ما نحط البرايمر مع الكونديشنر أو مع الإيتشانت في عبوة واحدة ونحط الأدهيزيف في العبوة الثانية، بحيث نحن إنه نتخلص من عملية الإيتشينج والغسيل والحساسية اللي كانت مرافقة إلها، إنه نحن كيف نعمل دراينج للإنامل ونعمل ويتينج للدنتين والأوفر إيتشينج والقصص هي. فصار الموضوع أسهل من خلال السيلف إيتش. وبعد هيك في الجيل السابع طوروا الموضوع على أنه نعملوا 3 مكونات بعبوة واحدة، فصار عندنا وان ستيب تكنيك. بالنسبة للجلاس انومر طبعا استمر كما هو، وفي بعض انواع الجلاس انومر اللي ما بتتطلب كونديشنينج، وفي بعض انواع الجلاس انومر بتتطلب كونديشنينج، بس نحن كونه الموضوع اللي عم نتكلم عنه هو على البوندينج اللي له علاقة بالكومبوزيت، فحنخلي الجلاس انومر لوقت لاحق ان شاء الله نحكي عنه بمحاضرات منفصلة ومفصلة. فاذا تلخيص لموضوع التوتال ايتش والسيلف ايتش، توتال ايتش بيندرج تحته الجيل الرابع والخامس بشكل اساسي. انا ما عم بحكي عن الاجيال الثلاثه الاولى لانه تقريبا ما عادت موجوده بالسوق، وان كنت رح اتطرق لها لاحقا ان شاء الله. فحنلاحظ انه التوتال ايتش اللي هو مع الجيل الرابع والخامس بيتضمن اما 3 خطوات او خطوتين، على عكس السيلف ايتش اللي ما بيتطلب خطوه تخريش منفصله. بالتالي نحن هون ما بنحتاج لعمليه اريجيشن او غسيل بعد تطبيق الايتش. ايضا مع توتال ايتش نحن بنستهدف طبقه اللطاخه بنزيلها تماما قبل تطبيق الادهيزيف، على عكس السيلف ايتش اللي نحن بنعمل ديسولفينج للهيدروكساباتايت ولا طبقه اللطاخه من دون ما نشيلها بشكل كامل، بحيث نحن نعمل البورز اللي بدنا اياها وبنفس الوقت نستفيد من طبقه اللطاخه او من السمير لاير بالفوائد اللي حكيتها انا في المحاضره الماضيه. وهيك نحن من الطبيعي بعد ما ذكرنا السيلف ايتش والتوتال ايتش كتقنيات بيندرج تحتها اجيال بوند مختلفه، نسال سؤال انه which better dry or wet bonding؟ وهو سؤال منطقي طبعا، لانه الوصول لاجابه راح يخلينا قادرين على انه نحن نروح باتجاهات سريريه واضحه محدده وما يكون عندنا اي لبس او تردد او شكوك بالشيء اللي عم نعمله.
حنلاحظ نحن انه اذا بدنا نقارن بين التقنيتين، السيلف ايتش تكنيك اللي هو اعني به الدراي بوندينج في بعض المزايا على التوتال ايتش تكنيك. منها مثلا انه نحن ما عاد عندنا اوفر ايتشنج، اللي هو الحقيقه موضوع كان سنسيتيف، لانه الاوفر ايتشنج بيعمل ديستراكشن، بيعمل اوفر ديمينراليزيشن للمينرال كونتنت سواء على مستوى الانامل او على مستوى الدنتين. فنحن هون ما عندنا خوف، كونه ان الحموضه العضويه اخف بكثير من الحموضه المعدنيه اللي كانت تستخدم مع التوتال ايتش. ايضا بدنا نلاحظ في ميزه اخرى اخذناها، انه ما عاد في اوفر دراينج، والاوفر دراينج كان مشكله الحقيقه، لانه في الجيل الرابع والخامس مثل ما حكينا مع التوتال ايتش تكنيك كان دائما مطلوب انه نحن نعمل جفاف للانامل وترطيب للدنتين، فكان من الصعب عمليه نوفق الامرين سوا، وكان عمليه ضبط التجفيف وعمليه ضبط الترطيب الكافي، لانه ايضا الترطيب الزائد مشكله، يعني ما بيحصل كيورينج مع وجود ماء. فكانت هاي السنسيتيفيتي في التكنيك ايضا تسبب بعض المشاكل مع الاختلاطات السريريه، فاحنا تخلصنا منها. ميزه ثالثه كمان هي انه no difference between the hybrid layer and the depth of each، وهي نقطه مهمه جدا جدا، يعني بمعنى انه ما في فرق بين عمق الطبقه الهجينه او الهايبريد زون وعمق التخريج. في نقطة مهمة جدا نحكي عنها، هي انه اي بور بنعملها بعملية الايتشنج والبرايمر ما بيوصل لاعمق نقطة فيها، ما بيوصل يعني ما بيندخل بكامل البور او التيوب اللي نحن سببناه بعملية الايتشنج، هو عبارة عن مصدر لسنسيتيفيتي لاحقة، لانه بيصير في عندي حركه للسوائل ضمن هاي الفراغ. فمع التوتال ايتش كان صعب ضبط هذا الموضوع، لانه الاسيتون لا يمكن انه يزيل الماء بشكل كامل. الاسيتون الموجود، السولفنت الموجود مع البوند في الجيل الرابع والخامس مع التوتال ايتش تكنيك ما ممكن يندخل ويشيل لي كل المي. فمن هون كان دائما يكون في عندي نقص في عمق الطبقه الهجينه او الهايبريد زون عن عمق التخريج. ايضا في نقطه ثانيه، هو انه الاسيتون اللي هو لابد من استعماله كسولفنت مع التوتال ايتش تكنيك بيجعل البرايمر ثخين، وهذا القوام الثخين بيعرقل بشكل بديهي عمليه الاندخال اللي نحن بتتطلب انه يكون في اعلى سيوله ممكنه للليكويد او البرايمر عشان يندخل عمق الهايبريد زون او عمق البورز اللي عملناها بالايتشنج. واخر شيء كمان ميزه انا بعتبرها مع السيلف ايتش تكنيك، هو انه مع التوتال ايتش تكنيك قلنا لا يمكن، غير مسموح نجفف بالهواء، وبالتالي لا يمكن التحقق من المظهر الطبشوري الفروستي ابيرنس او الشوكي ابيرنس اللي يعتبر معيار في انه نحن نجحنا في عمل ايتشنج كافي على مستوى الانامل. فمن هون نحن بنقدر نقول انه السيلف ايتش هو عمليا ممكن نعتبره better than توتال ايتش. طيب اذا خلونا نحن نلخص كل النقاط هي اللي حكيناها من خلال هي الليكتشر. اذا نحن عندنا اما تكنيك توتال ايتش يكون التخريج خطوه منفصله وعبوه منفصله للبرايمل وعبوه منفصله للبوند هذا الجيل الرابع، اما الايتش خطوه منفصله وبنغسل وبعدين بنطبق البوند والبرايمر بعبوه واحده وهذا هو الجيل الخامس، اما انه نحن نتخلص من عمليه الايتشنج كخطوه منفصله وتصير الايتشنج والبرايمنج بسيلف ايتش برايم بوتل والادهيزف ببوتل ثانيه، هذا هو الجيل السادس. او انه نحن نتخلص من الايتشنج كخطوه منفصله ونجعل الايتشنج والبرايمنج والبوندينج بعبوه واحده، هذا هو الجيل السابع والثامن. بالنسبه لليونيفرسال بوند بدي احكي عن شغله مهمه، هي انه اليونيفرسال بوند ما فينا نعتبره الجيل الثامن مثل ما البعض بيعتبر. اليونيفرسال بوند هو بعض الخواص اللي رح احكي عليها بمحاضره منفصله ان شاء الله، اللي بتتوفر واللي بتجعل البوند قادرين انه نوصفه باليونيفرسال، لكن هو نفسه اليونيفرسال ممكن يكون اتش اند رينز بتوتال اتش تكنيك او بسلكتيف اتش تكنيك، او انه يكون سيلف اتش بمعنى انه ما يحتاج اتشنج نهائيا. طيب شو الفروق؟ نحن مثل ما قلنا ببدايه المحاضره، الاتش نفسه الحمض الموجود اما انه يكون حمض قوي، يعني المونومرات الحمضيه الموجوده في البوند اللي انكلودد في البوند اما انها تكون قويه او انها تكون ضعيفه او تكون متوسطه القوه. من هون نحن لو كان عم نستعمل مونومرز البي اتش فيها مش منخفض بشكل كبير، هون نحن نعمل توتال اتش.
بحيث الايتشنج اللي موجود في الاتشنت مع الايتشنج الموجود في البوند يتعاضدوا ليعملوا لي البارز المطلوبه. او انه تكون البي اتش او انه تكون الاسيديتي اللي موجوده في المونومرز ضمن البوند هي متوسطه، ومن هون نحن المتوسطه هي كافيه على مستوى الدنتين انه تعمل الاتشنج المطلوب، لكن مو كافيه على مستوى المينا، فبنعمل سيلكتيف ايتش، بنعمل تخريج فقط على مستوى المينا. او انه المونومرز الاسيديتي تبعها هاي، يعني البي اتش تحت الواحد الموجود في المونومرز، وهون نحن صار عندي قدره من خلال المونومر نفسه اللي موجود في البوند اني اعمل ايتشنج للانيمال والدنتين، فبستغني عن موضوع الايتشنج على مستوى السطحين. هذا الامر ان شاء الله راح افصله في محاضره كمان لما احكي على اليونيفرسال بوند. فاذا نحن من خلال ما تطرقنا له الان فينا نقول انه تصنيف الادينتال ادهيزيفز اما يكون اعتمادا على الجنريشنز اللي له علاقه بالستيبس وبالبوتلز من الجيل الاول الى الجيل الثامن، او انه نحن نعمل تصنيف بناء على ازاله طبقه اللطاخه او تعديلها او اذابتها. حنلاحظ التعديل موجود مع الجيل الثالث، حنلاحظ الازاله مع الجيل الرابع والخامس، وحنلاحظ انه الاجيال من بعد الخامس مع السيلف ادهيزيف صارت تعتمد مبدا الديسولفينج للسمير لاير. فاذا خلاصه الكلام نحن فينا نقول انه الجيل الرابع اذا بناء على ما فهمناه الان في المحاضره هو عباره عن جيل يتضمن 3 خطوات: ايتشنج منفصل، ثم برايمر، ثم بوند. بيتطبق كل واحد لوحده، البرايمر بيتطبق 15 ثانيه، والبوند بيتطبق وبنسمح بالتبخر مثل ما شرحنا والتصليب. او انه بيكون خطوتين ايتشنج منفصل وعبوه واحده فيها البرايمر والبوند بتطبق 15 ثانيه وبتتصلب. او انه كما في الجيل السادس يكون الايتشنج والبرايمنج بعبوه منفصله ونستغني تماما عن خطوه الايتشنج والغسيل، والبوند بعبوه ثانيه. هذا هو الجيل السادس. او انه بالجيل السابع والثامن حنلاحظ انه نحن صارت الخطوات كلها بخطوه واحده، هي انه نحن ايتشنج وبرايم وبوند بعبوه واحده. طبعا ممكن في بعض حالات الجيل السابع انه او الثامن انه نلاحظ انه في 2 بوتلز بينمزجوا سوا وبينحطوا على السن. هون نحن نميز بنلاحظ هذا الامر مع بعض الشركات اللي قدمت الدول كيور او اللي قدمت الكيميكال كيور بوند، اللي خاصه يستخدم انترا كانال مع الفايبر بوست لانه اللايت ما بيوصل عمق القناه. فكانت هي فكره لحتى نحصل على تصلب اكيد في اجزاء البوند اللي ما بتوصل لللايت. فينا اذا نحن نقول لتوضيح الصوره اكثر انه نحن اما يكون عندي خطوه اتش منفصله او ما في اتش نهائيا. خطوه اتش منفصله مع عبوه واحده هذا الجيل الخامس. خطوه اتش منفصله مع عده عبوات او مع عبوتين هو هذا الجيل الرابع. في حال ما كان في خطوه اتش منفصله، يعني الايتشنت انكلودد في البوتل اوف ذا بوند، اما انه يكون سنجل كومبوننت بالجيل السابع او يكون مالتي كومبوننت مع الجيل السادس. يعني حاولت كمان انه اطرح هاي الشات هذا على اساس انه نحن تصير الصوره واضحه من كل النواحي لنفهم عمليه الجنريشنز للبوند وعمليه الاتش توتال اتش والسلف اتش. فاذا خلاصه المحاضره ان شاء الله نحن نختم بها هي في الجيل الرابع عندنا 3 خطوات: اتش برايم ادهيزيف كل واحده منها مع بوتل. الجيل الخامس 2 ستيب توتال اتش، احنا لا نزال نغسل ونخرج بخطوه منفصله، وبرايم وادهيزيف صاروا بعبوه واحده. وهذا الجيل الخامس يستخدم بالسوق بشكل كبير الان، يعني الى الان لا يزال موجود، على عكس الجيل الرابع اللي قل استخدامه بشكل كبير. الجيل السادس نحن عندنا البرايمر اسيديك، يعني صار هو بيعمل الايتشنج والبرايمنج، ما عاد في داعي للتوتال ايتش، ما عاد في داعي لعمليه الغسيل، والادهيزيف في خطوه ثانيه. في حين الوان ستيب، في حين الجيل السابع هو 1 ستيب سيلف ايتش بكل المكونات بعبوه واحده. ونفس الشيء بالنسبه للجيل الثامن اللي بيتميز ايضا بانه اضافوا له نانو فيلر. هيك بتكون انتهت المحاضره. اتمنى ان شاء الله انه المحاضره كانت مفيده للجميع. بدي أكد من جديد أنه إذا عجبتكم المحاضرة أتمنى تضغطوا زر اللايك، وأيضا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أيضا مشاركة المحاضرة على أكبر قدر ممكن من الزملاء تعم الفائدة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.